كله ساكت، بالتليفون ساكت، بالواتساب ساكت، بالسناب ساكت، بكل شيء ساكت، ما تحكي، ما تقول لي احبك، فديتك. عيني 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 عيني، من ضرب لي على عيني؟ عيني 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 عيني. رزاق، ايش بيك؟ انت ما تحبني؟ انا شلون ما احبك؟ ايش قد تحبني؟ يعني اموت عليك. Heart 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 heart. My love. لك هاي خوش الشاقة، ايش قد دمها خفيف مثل ابوها، ايش قد اكرهها لابوها. شنو؟ يعني ايش قد احبها لابوك. اقول لك 700 في 700. ارد حبيبي وبعدين نتفاهم. لا لا، هيك رقم غريب. رد حبيبي رد، تليفوني يرن. دعتك رقم حبيبي وداعت حبنا. رد، التليفون يرن، رد. هاك قدامك طافي، هذا بعده طافي. شنو السالفة؟ رقم غريب خيولي. رد رد و speaker، رد و speaker. يعني بسرعة. انت بسرعة. يعني ليش؟ بسرعة. بسرعة بسرعة. اي بس دقيقة، النسوان ليش شكاكات ما ادري. انا speaker. الو. الو، هلا حياتي. هلا حياتي، اكيد رايده اجيب لان تايرات؟ لا عيني، ايش بك ما عرفتني؟ عيني. بس خلينا نحكي، لا بس خلينا نحكي. منو وياي؟ اني ما عرفتني، اني ساره. ساره شامر، الرقم شامر الرقم. لا عيني ما رزق لي، ايش بك ما عرفتني؟ يا بنت القندره، هسه وقتها منو مرزق لي؟ هاي علي. لا انت منو؟ ميت عرفتيني تعرفتيني تعرفيني ني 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 ها؟ انت اعرفك الك، انت بطولي الحلو يما، فدوى لهالشف، فدوى لهالمشية هاي، فدوى. انت متاكدة عندي شفه وابو طول الحلو؟ لا ارحموا يما، ارحموا والله مو اني. شو تريدين؟ بس قولي لي. ها؟ ايش رايده؟ هسه ما ذكرتني يا روحي، اريد من يعني. شو تريدين من سخام وجهي؟ شو تريدين؟ اريد اكلك يا عمري. وليش هجمتي بيتي؟ روحي خلي. لا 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 لا، ابدعت ابوك ابو سيدي، روح بنت ها؟ من يمي؟ من يمي؟ شعبة الاعترافات. حياتي. ها حياتي. شو وقت نلتقي؟ خلاص نلتقي بالجنة. بعد وقت حياتي، مو هسه تموت، مشتاقت لك. لا خلي اموت بعد، ما اقدر على هالتليفون. ها؟ بدون تموت. والله اموت بعد ما اقدر. ليش؟ جيبي لي جنازه تابوت من اي جامع. حبيبي مو مواليد قريب عيد ميلادي. وانا شو اسوي لك؟ اريد هديه دبدوب احمر. دبدوب احمر؟ إيه. هذا ما موجود بس بروسيا. فدوى حياتي. والله دافعيها علي، والله دافعيها علي، مو اني مو اني. ها حبتك حيه عليك يا بنت القندره. وانا اظل احبك للموت وروحي انت من الدنيا. يعني بشرفك الا من رقم غريب وادق عليك بصوت ابني يلا تجاوب رزاق، مو اطلبك فلوس اني، ليش ما تجاوب؟ هاي انت؟ حبها كان احكي وياي صوت بنيه، مو صحيح؟ تدرين جبت لك بعيد الحب؟ ايش جبت؟ هذا الدب.